هذه ماهيش ال figure تاع العلوش. واه هذا واحد اخر في بالي خايم الخيان، اليوم نطرطق له سنانه. راني نحوس على واحد الورقة تودرت لي. روح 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 لسوالحك، روح روح روح، غير تعسوا فينا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد البوندي، يا حكمتك. ها شراك دير هنا؟ هذه ماهيش بلاصة نتاع خيان كيما انت. اليوم بنفسك نحبسهم لك. هذه مانيش خاين انا عمي سعيد، انا الناقوس صاحب العلوش. الناقوس العلوش، شتيهم هادو السماوات؟ بصح انا هادو السماوات راني سامحهم، استغفر الله من هذا الجيل، استغفر الله. شفت يا عمي سعيد هادو السماوات راك سامع بهم وانت تقول لي خاين. اوف هذا وين فهمت. اقري يا عمي سعيد ودوك نفهمك انا شكون وكيفاه حتى جيت هنا. صح الله يا ربي. صباح الخير. هذا وين ناقص خويا؟ الله غالب والله ما فطنت الشيبانيه نساتني. معليش تشرب سونغاز سونغاز. ابراهيم اتشو هذا سونغاز هات. ها سونغاز تاعك. صحيح خويا. ايوا خويا غير خير. شوف الناقص خويا، انا راني عاطيها ان شاء الله. وين؟ لاسبانيا. وكي جيها صاير قلت لك وعطاكو؟ راني رايح حراق. هيا توصل ان شاء الله بربي. وقبل ما نروح خممت فيك حتى الاول. الله يسلمك. بلاصتي والطابله غادي نخليهم لك، وماذا بيك نوصيك. ما تخسرش. خاطيني. هاي والله ما تداسرش خويا. خاطيني. وماذا بيك هذاك ال quartier تاع commerce، هذاك تاع بابا. انا بروحي تاع بابا خويا. ايوا انت انسان قليل. واه خويا واه. انا راني في 5 سنين تما مازال واحد ما سمعش مني كلمة. دا كونك هاني خويا، روح وكونك متهني. ايوا انا هذه اللي نوصي خويا عليها. عطيني كارو هاك. كيما قلت لك انا كان معاهم كاع في الامان. خليك عمي سعيد، خليني. صحيح ولدي صحيح، بارك الله فيك. صحيح صحيح اودي، الله يكثر من مثالك اودي، الله يفتح عليك. صباح الخير عمي سعيد. صباح الخير بنتي، كي راكي؟ لاباس؟ سلمينا على الحاج المختار. وين راك رايح بهذوك العينين؟ وين؟ نعميهم لك. هذيك بنت الحاج المختار يطلق عليك كلب في مكلابو، العظومه تاوعك ما يسيبوهمش. حط عينيك وفوت لخدمتك تشوف. هي فوت فوت هي. كريم. اوه هواه ناقوس بيتك في المطابات دخان نلقى لك حل. راك في 10 سنين ديال الطابله ما كان والو. يسموني ندير حل. والشيره تاع الصباح هي l'affaire. انا من تجي ما غادي نهضر معاها. ها والله وبالك تجيني مع التوالي. اليوم نهضر مع ما ونقنعها. وانا ما عندها ما تعرق لي. ها يسموني نتزوج. ها والله هذه هي. وما عندها عقلية تاع بكري. فهمت؟ بغي هي تختار العروسة. بصح مع الناقوسه سموني انا نختار. واليوم نكمل مع الطابله ونكمل مع ما. ها والله. انا رايح امها. هي دروك نروح. هي دروك نروح نخلع وجهك بشوية بابا ومشات راسك والبس هكا وتستمتع على ربيا. يا ساعة ما كنتي طالع نروح. وعبدي انا شنو؟ انا نايض. نوض. يا صاحبي نوض يا وليدي نوض، راني رايح للتمير، انا رايح للتمير. وقاعد نروح هو. هيا نوض. نوض نوض. وحوجي الجعبوط الحار اللي حصل فيا ما كنت نقربت. وحوجي نوضة شوف والله وارجع نرجع الخدمة دي راهي الخدمة دي هي اللي معطلتني ولا والله العظيم. عمي سعيد هذا رفد عليك. ما ترفد ما والو، انا جيت نوصيك يا ولدي. واه على الحل، حرز الوطا تاع الناس. صاي كونك هاني. والفيلات. صاي. وكاش واحد يزغد هنا ولا؟ وراني هنا. انا باين لي هذه الامانة عند الفيلا تاع الحاج المختار. الحاج المختار؟ ايه. اوه خليني انا نديها نوصلها. وين تديها؟ هو انت تعرفه؟ انا ننعت لك. شوف الحاج المختار يسكن لهيه في هذيك الفيلا، راك تشوف فيها؟ راني نشوف. واه. اوه مالك؟ غير تكلمت لك على الفيلا تاع الحاج المختار وتبقص وتسقم في روحك. هو اطفال انت ما راكش عاجبني، انت ملي جيت لهنا عقلك كاع راه تالف. لا عقلي راه عندي، انا بغيت نوصل على عمي بركة. هيا هاك هيا هاك روح تهلا. صاي خطفت حرس. واه كون هاني وانا راني قاعد لك على الطاولة. صاي هيا روح ولدي. صحيح. هي عرفتها وين ما تكون انت يكونوا المصايب. وتبرادي ركبيه. الله يهديك الحاجة، الله يهديك. الله يهديني يا الله يهديني. وعرفتها باللي خار تاعك وريت عليا خديجة الخنه ما كنت باين نركب. عمتي هو اللي قالنا واحد السنطه يجي يزعقوا عليها. انا سنطه؟ إيه هو قال لك راني عارفه، هو راسك خبه وهو اللي غادي. شوف والله الا قلعت له ديك الكسرة اللي هم نفخاته نلقى مول الخار ونقول له. نوري له انا الصامته. السلام عليكم. تهضري معايا انسه؟ شوف يا ما همنيش اسمك، وين راهو عمي سعيد؟ موت خلي ال journal تاعي عند الاليش. عند من؟ عند الاليش. ايه العلوش هذاك ما سموش علي، سموه العلوش. هذاك اناني في بلاصته، وعمي سعيد راه في الدار يصلي في الجامع دوك يجي. ايه تمام. هيا قولي والله. نمشي للمغرب في رمضان ورد لي انا تري حتى والفاميليا انت حوالك المغرب. السلام عليكم. اهلا سي عبد الله، واش راك لاباس؟ سي زبير انا سلامتك، سي رضا واش راكم انتم بخير؟ الحمد لله. يزيد فضلك سعيد لاباس انتم بخير؟ الحمد لله رحمه كاع. زبير غير ديال بعد ولي la recette. واش راكم لاباس؟ Jean, une tasse de café s'il vous plaît. قولي سي زبير خويا تاجر مال ورجال. ما كاينش مشكل، راني OK راني هنا. D'accord سي رضا. سي عبد الله ثاني راه هنا. خويا قلت كمل la formation. واش هاد la formation؟ طب طب شوف راني كيما جيت الترك عطاني l'offre مليحة. Je pense que ندخل في العقل. يا خويا اللي تشوفها ماشي فون. جوالا الجمارك دبر راسك معاهم. سي عبد الله راه هنا. لا oui في بطل مشكل. D'accord d'accord. راني راك هنا. الصباح جيت وروحت خدمت كاع النهار وجيت صدق غيتان غاية يا وليدي تربط لي في جلالي غاية. غبينك كحلة غبنتها مع عند الناقوس. حوجي ما مرقليش كاع كي خاوته. راني عاقلة من كنت نتمحن به بويا يجيب لي غير جعابيط الحمر الحارين مرق حار. اشوف انا لا تبغي ربي يشد لك في الدراري يحطني وين نزلتني الصباح. واه ميمتي واه لا ما تحيرش. الله يرحم والديك والله يجازيك. هنا بعدها. يا ولد ها هي ريتاك. يرحم والديك. ايوا حل اخويا حل يفتح لك بيبان الخير ان شاء الله. هيا خليتكم غير بالخير ان شاء الله. حوجي راك غير هنا شحال من ساعة دخلت الطابلة بكري؟ شحال ساعة ما؟ كيفاش شحال من ساعة؟ دقيتو؟ لا ما لا حاوزوك البوليسية. لا يحاوزوني ما انا بوليسية. يا ويدك يا ويدك وما تقوليش كاينة حية يا براسها ما مخربشة لا كاينة حية. عندي ما كان والو ما. كاينة حية يا ما كان والو. هيا اهدر. والله الا قعدت روحي نقول لك هيا. والله اخويا روحي نقول لك. هاني جيت اسيدي الزراع ينبت. هاني جيت. ها كاين طقي روحك ما طقي روحك. هاني طاقة روحي شتبي طلقت روحي من راني بس وين راني؟ هاي علاه دخلت طابلة بك. هذه كرهت ما تبغي الصح كرهت من الطابلة. واش تبغي ندير ما يشرع الدواء؟ ما بغيتش نقرا وطردوك من يكون. بينك برينا مع الافراز والريمو. ما بغيت ندير حرمه ما بغيت ندير والو وما تكلخليش كاينه حيه. ما نكلخ لك ما والو. هيا نبدل l'activité ما. سيدي l'activité اللي تبدلها باني. زعما الخدمة تاع الطابله نبدلها. تبدل الخدمة؟ واه. راك ما يتكلخ لي انا. ما نكلخ لك ما والو ما. يا احكي زرع ينبت زرع ينبت. شوفي ما راهم جايبيني واحد الباب. حم والديك. ها زدت هاكا تعجبني. حتى احنا راه بابنا كاع دقدق حديد ولا تاع لوح؟ هادي ما ماشي باب اللي يحلوه. والباب اللي بالعود، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ما ماشي باب اللي يدخلوا منه. يا وليدي باب ندخلوا منه ونخرجوا منه، وش نود الباب؟ مانيش باغي من نجي للدار ونوقف عند الباب ونطبطب تتنوضي تحلي عليا. حيوان سويتو ماذا بيا؟ دير double، شد واحد حل بيه وخلي لي واحد. انا فاني خويا راني نجيب ديك خدمة عايه وراني نطيح بلوش هادي نوصل لي للطبطب. دير double؟ ها دير triple، دير double. اقسم لك بالله لا بكري كنت تفهميها وهي طايره. ديك بكري mais كنت بحالي وتي حالي، ومي كان باباك حي مسندني ومقنني، دروك راهي في العش وما نفهمهاش ماشي طايره. بن عمي واحد في خاطره هكا يدخل الدار يسيب شوية ماكله حامية، راني يوم ما نجي نسيبها باردة سارده. هنا راك خالعني، هنا نحط لك بريكه بها ميطره، روح عمي يكون. بس اخسك ما والله العظيم. خير ان شاء الله ربي. انتي انا كيفاش تلاقيتي مع بوير الله يرحمه؟ احسن فيا كي القمله بغا يطلقوا، بغا يطلقوا الله يرحمه، الله يرحمه. ايه يا ولدي ايه فكرتني ببابا. شوفي شوفي الطاوس عمامتو بانت دوك قد ما طرقو، راح حاسب غير الجوهر اللي شابه في هذا الدوار. يا الجوهر وكي راكي معذبتني، راني مقلق غير وين تدخلي داري. واللي في حبك نشعر ونغني يا الجوهر ويا الجوهر. شوفي شوفي العداش هذا في روح. شوفي العجال كي راه مبهدل روحو العجال الجوهر، ما عاد كاع شارع عاجبه فيها. حوجي حوجي راهي طاوع كالنعامه. ايه كاع هذاك الهرج اللي كان دايرو وتكمش ولا داير كل معزة. شوفي لاله تمشي هو رافد لها البيدو. فكرتني يا ولدي، هذاك عرس، عرس وعليه الكلام. انا فاني ما خاصني عرس. شتاف انا؟ انا فاني ما سموني نتزوج انا وبين نقعد هكا. تتزوج؟ واه. وباونا عيدي. كاين هادي طفله راني شايفها عجبتني بين نتزوج، سموني نتزوج اما. لا خيي انا كاع راك بايت، راك مهبوله؟ واه ما غير هكا وتتزوج. واه تروحي تخطبيها لك يا غير هكا. لا لا خيي انا نروح دروك وانت بيد الحالة. لا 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 هذه غير قلعه من راسك. سما بيد عكسها لي ما. لا خيي انا ما نروحش. لا يسموك تروحي. شتو لا؟ واه. يا ودي براسها ما بخربسها كاع راني رايح. لا يسموك تروحي ما. يسموني ما نروح. اما يسموك تروحي ولا ندير حاجة في روحي. راك بطيت. يا. هيا شيش شيش كيما هاك. هيه وين رايح؟ يا وليدي فوت هنا وليدي، يا وليدي لعل الشيطان يا وليدي، يا وليدي انزل يا وليدي طيح يا وليدي، يا وليدي طيح، يا وليدي انزل يا وليدي، يا وليدي انزل يا وليدي. والله ماني نازل. يا وليدي راك باين اللي تركوه هنا. يسموك تروحي. اوه تبرادي راه باين اللي تركوه في داري. يا وليدي انزل يا وليدي. ارواح يجي ودي ارواح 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 يجي ودي. يا وين نروح غير انزل ودي انزل انزل. لا روح جي واحدة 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 واحدة. هات هات كيما صابني ربي هات. ربي مسكين لا حول ولا قوة. ها انزل يا اخويا انزل انزل. ها هذه هذه هاي اروح اروح ونفش لك البلوطه اللي بغيت ديرها لي. نروح ونشوفوها. الله يستر شوف عندنا والله يضحكوا. سمحوا لي انا سمحوا انا جيت تعبان شوية. راح نمشي دروك d'accord ونحكوا في التليفون سي زبير. ما كاينش مشكل. عيط oui سي عبد الله تهلا OK au plaisir مع السلامة. لا لاباس. شكون؟ ناقوس على بالك وقال لي وجد لي سلعتي وانا ما وجدتهالاش. هذا الشيء هذا لقيتك ست وصاير. السلام عليكم. طال ناقوس صباح ما تقوليش وجد لي سلعتي وكاع. هذه لا كيفاش سلعة. عطيني كارو عطيني كارو برك. نسيم وما راك من نسيم انا حسبني ماسو. راك زكية. الام احمر خف. مقلق. وهذا مقلق اليوم. عليك صاحبي. عطيني شحال ثاني. واه هي خلي صح. هوليك ماذا؟ راه مقلقنيش انا. هي راه عطينا الشعل. مالك الناقص؟ كاروت فاليز. مالك شا عندك؟ راني مقلق اليوم. شا عندك احكي لنا. سيبت شي بلي خطب لي وبطات عليا. هذا مكانه. والله راني موسوس عليه. توسوس ما والو توجيه. اما نعرف هذايا كاينه حاجة. ما كان والو انت توسوس في روك بالك راهي عند وحده من الجيران ولا كاش حاجة. لا انا ما نعرفها ما زين قادرني خايف درت لي dégâts. لا صاحبي انا ما نعرفها. دير ربي في خاطرك. Normal normal. مقلوع الصحة ويسيبني. خيرك يا ربي نصوني ولا نعيط؟ يا اصحاب الدارها يا مالين الدارها. راهم هنا. خليها تما عند الكراج. juste عند الكراج. ايه voilà كيما هكا. D'accord تليفون بيناتنا. ايه OK صافي. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. شكون أنت؟ أنا شكون أنت؟ أنا ما عرفتنيش. وين دخلتي أنت؟ ودخلت من الباب تاعك ما قالوا أنا. دخلتي من باب داري. هي تطبطب هي نعيط هي تصومي راكم موتى. لا نحيي لا نحيي. لا تخلعش لا تخلعش. خلعتيني. تفضلي أختي تفضلي. الرياح. تفضلي تفضلي. مرحبا بك. الله يسلمك. مرحبا بك. واختي خير ما جابك. خير خويا. القصة وما فيها. رجعت من خدمتي لداري. ايوه. نصيب ولدي رجع من خدمته وقار عليه في الدار. داي الدار وجايبها داي الدار وجايبها وانا وليدي مالك وليدي مالك تيبغي ينطق وتيسكت نقول لك الصح الاولاد اللي دوخني. سمحي لي راهم يعيطوا لي. اتفضل اتفضل. الو وردوان. Oui يا رضوان. تهضر مع الديواني لا تعيط لي انايا. كيفاه؟ اسمع اسمع مليح، رجع عنده قول له قال لك انا ما نحوش نفهم البابور يدخل اليوم. بابور اوه بابور دبر راسك وسمعوا العشية réunion générale، كل واحد يخدم خدمته. انا قلت وين دمرتني. صح صح صح. مالك يشتك خلعتني؟ لا لا لا، غير الخير غير الخير غير الخير. كنت نهضر مع الخدامة. كنت نسمع واحد. ايوا شكون نقول؟ الصقاع السبيعه انا جاية ونقول له نقول له لا ما نقولش نقول له والله لا توصل طرف لساني ونصرفها. سمحي لي راهم يعيطوا. الو اهلا الحاج منور، واش راك؟ الحمد لله. Oui mais oui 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 الحاج. اسمع الحاج في هذه راك ضربني. انا قبل ما نفواياجي كنتو معطوه امانتو. ما لحقوك والو. شوف شوف يا ودي واه 2 milliards c'est rien. اوه 2 مليار. اوه نوض مانيش قاعدة. اوه الحاج ما تقطعش يا الحاج. انا رايح ريح. انا خالتك. راه عندي واحد الضيفه هنا ما ريحي. والله لا خليتك كي كنت فوق النار الحاج. اسمعي شوفي دوك نفري هذا التليفون ودوك نفري لك صوالح. جمعي جمعي. ريح ريح. الحاج اسمح لي راه عندي ضيفه هنايا. دير منا الغدوه ان شاء الله الامانة تكون عندك. مع السلامة. والله لا ريحتي. والله لا ريحتي. روحي نعم ريحي هنا قدامي. هاني طفيت قاعد التليفون وهاني نسمع لك. اي باغي نسقسيك. واه مشي عندك بنيه؟ واه واسمها؟ اسمها شمس. هي مالها؟ لا لا غير الخير ما تنواش. ولي ايوا مع حمدي ما فهمتش. شي اللي هذه؟ يا حمدي مع جيتو خطابة. لا كتب ربي لا كتب. Oui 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 oui. شوفي انا قليل ونبغي الطفل خدام ولا ماشي خدام؟ لا خدام وليدي خدام. Très bien. خدام وبكر. Très bien très bien. وش يخدم الطفل هذا؟ نحسب شنو يخدم؟ يبيع الدخان، يبيع الجرنان، يعمر البرايك، يبيع المستكه، يبيع البولاط، يبيع النبليات. نحسب عنده مكتبه. لا ماشي مكتبه مكتبه مكتبه. تقدر تقول مكتبه متنقله. مكتبه متنقله. هي تسمى عنده كيوسك. لا لا قل من كيوسك. ما هي مكتبه ما هو كيوسك. كي نفهمك دروك، ها لوحة وعندها 4 دراريج ويدمروه. مالك؟ طابله دخان. ايه طابله تاع دخان. طابله دخان. طابله دخان. طويل لا تاع دخان. طويل. شوفي الحاجة الدنيا درجات وربي خلق وفرق. من بكري ربي خلق وفرق. سبب نقول لك وزني الحال وزنيها وزنيها. ها خويا كلشي بالمكتوب. شتا انا ملي دخلت ضربتك على يدك. هاد الزي راني شايفاتو ماشي المختار. وانا المختار. المختار ما حسيتنيش. الجوهر. الجوهر اللي كانت جوهره رجعت مسخرة. خويا كي راكي داير كي راه الحاج الميلود. الحاج الميلود تعيش انت؟ عندي عامين ملي دفنت ودرت عليه قبانة تراب. الحاج الميلود مات. ايه مات. الحاج الميلود مات. يا حاج وكران ما يموتش هذا ولا حاج هما لك. والله ما عندي خبر. وانت وين عندك خبر؟ البابور وملايري بالحلم الجنازة في رجلك ما تسمعهاش. ايه بلامي. ايه ها شوف الدنيا كي دايرة ياك. راك تشوفوا. ما جاتش؟ راني femme de ménage في الشبكة. Femme de ménage؟ هي وش الله يحفظك سوق الطيارة وحدك. الله اكبر الله اكبر ربنا عمي. اي شكون قال après 20 ans نتلاقاو؟ مكتوب. مكتوب. شيبانية بعد اروح نقص. يا درما يا خويا خليني نتنهد يا وليدي، خليني نتنهد. تنهد ما قولي هنا انا دروك قولي لي ما هنا في الزنقة. واه في الزنقة راك باغي نقول لك واه. دوك نقول لك مليح. انا خويا روحت. ايوا وصلت روحي نعرفه. ايوا ويعرفني. انت تعرفي بوي شمس. ايه وزيد الشابة الشاهي. شايله الطفلة راضعه معاك. رضع معايا ما رضعه معاك. انا كي غلطان ما انا قال روحي من حين زدت ما كاش اللي رضع معايا. ماني زدت انت بسنانك، هي زدت منها دخلتك للصيام. انا نقول لك ما رضعتش معايا. يا خويا راضعه معاك، تطلع للسما راضعه معاك، تقعر الارض راضعه معاك، وما عندي ما ندير لك، هذا مكتوبك وهذا قسمك. سماك الله فرحت. راحت من عندك ضربت فراج وجات عندي. كيف ضربت فراج؟ دوك نفهمك. بعد ما عرفت باللي مرته ميته وعرف باللي بويك مات وعرفنا باللي الطفلة راضعه معاك، قلنا المكتوب. ونقول لك الصح، قال لي شوفي لي على وحده كروشيت وكملنا. غير عاود كروشي ما خممتش بالجوارينو. الجوارين ليا الجوارين هادو راك مسميهم الجوارين. وش هما هادو غاشي ساكنين حدانا الجوارين. صح خلينا من الجوارين. ايه كروشيتي ما خممتش فيها انا. خممت فيك. قال لي ندير له حانوت. حانوت امو. ايه عمرك ما نبغي انا. ايه ما يبغي ولدي. ايوا وندير لها l'auto يرفد عليها كرعيه. كاش من همه. والشابة الساهي. شي انا. سكنة افكار. ما تقوليليش امو. يا وبراس سيدي محمد. خليني ما نخمم نقعد مع راسي شوية. هذا زمان هذا تخمم، كون خممت نغلبك ما رحتش للقبري. بغيت نسقسيك ملي دخلت عندك مش دارك زغدت بالي هي البابير ولا اسمح لي. لا معليش حبكي. لا المرافق اللي مسكينه عندي عام اللي توفات مسكينه. الله يرحمها. واه ليه ما تزوجش؟ والله خممت كاع من بعد شينتني عام ما لقيتش بنت الفاميليا وبنت الحلال والله العظيم. ما لقاش وانا قاعد هنا كي القلومه. يا جوهر نهارك اربطي فيه بسنانك وبيديك. انسان كاينين يا حج، كاين انا اللي تبغي دير نارها، عايش وحدك في قصر كي دراكيلا. هاي شوفي لي بنت عائلة وتكون محترمه، هي راه غدوه نتزوج. محسوب انا نروح ونشوف ونجي ونقول لك وانت تسهل. واه شوف انا راني طلعتها وغربتها وكيما وزنتها خرجت واللي فيها فيها. علاه انا نروح ونشوف لك ونجي ونقول لك وانت تسهل. هو انا راني هنا وانت غير هنا وشوف. مركب والله نجرب من بكري من بكري احنا هكا. ومحسوب بحال كنا نتقدم ونطلب يدك توافقي. انا ما نوافقش، ليا ما نوافقش. هو انا سويت ندير دار ولا حاجة وانت راك موافق. انا عندي بنت نقول لها وهي فرات. ولا قالت البنت لا؟ يعني يقول لك ما عندهاش شهر قالت لي لا بيت زوجها ابي زوج. هذا انت لا ما عندكش مشكل. حتى راه عندك سهلة، انا راهي قارئ. انا عندي واحد الفكرة ونظن تنجح. قولي له صرنا نعرفوا بعضنا بعض من بكري، احنا ماناش كاذبين. حبتي نعرفك من بكري. قولي له زدنا دخلنا في الموضوع. قول له بلي صبناك راضع مع الطفلة اللي هي بنتي في الصغر، حتى هنا خاوه في الرضاعة، احنا ما تكش يقدم لها. حرام خمسوش حلوف. ها هما خاوه في الرضاعة، احنا نطيقو نقدمو هنا. ها انا مانيش راضعه معاك. ها شتي كيفاه؟ ايه مليح. الا كتب بالمكتوب ولدك راه ولدي. انا الا كتب بالمكتوب بنتك راهي بنتي وهذا ربي. يعني ولا مشات الامور ماذا بيا قيس عليا طابله تاع الدخان. طابله فيها قيس، ولا نتزوج انا وياك ولدي انا قيس طابله. غادي يولي ولدي. وش يهمني؟ mais غادي نقيس طابله نديرو حانوت. نشري له l'auto يرفد عليها رجلي. لا. يا لطيف، شي حجبه في هذه العجوز. خلى كاع الصغارات تروح تزوج مع هذه العجوز، هو بدراهمه هو بخير عليه، اي وحده تتمناه. عندك هي راهي تبسم وراهي تبكي، ربي عطاها. في عاود لا هي طلع عليه ال voile، انا طلعت لها. Dommage. بنيتي ما يحموك دور غير صدور. عاودي جراي نشوف فيك انت وديك المسلعمه اللي حداك حالة عليا. بنيتي عرضتكم ودرتوا عليهم كيما الوطن، العطلة يكمل العرس. لا راني نحدف الروح، راني فرحانة. فرحي دا عرسك فرحي. فرحانة حوات خيبه مش مأمنه.